منبر من أشخاص عن الزهد والعطاء وغيره، وهم كل همهم جمع الفلوس والتباهي بحاجات كتيرة. ازاي ربنا يسمح بوجود الناس دي جوه الكنيسة؟ ولو ربنا بيسمح علشان يبقى نتعلم، يبقى أفضل نبعد ونسيب الكنيسة عشان كفايانا عثرات ووجع مع كل ده. انت هتلاقي في كل مكان في الحلو والوحش، واصلا الكنيسه هي بتاعت الوحشين باي ذا واي، يعني عشان تعرف كويس قوي الكنيسه فيها الناس الوحشه. ليه؟ لانهم خطاه، كلنا خطاه، وبنروح بيت ربنا علشان احنا عارفين بضعفنا. تقولي طب الضعيف ده ما يوقفش يعلمني؟ لا، انا عطشان ويسوع هيبعت لي الكلام بطريقه او باخرى، من واحد حلو او واحد وحش، مش هيفرق معايا خالص. زي مثلا انت ما عندكش في المنطقه بتاعتك غير حنفيه واحده بس بتنزل ميه، والحنفيه ودي وحشه جدا جدا جدا، لكن بتنزل ميه حلوه. الميه اللي بتنزل منها حلوه، لكن هي شكلها وحش جدا. تفتكر انك مش هتشرب منها؟ هتشرب، لان الميه اللي بتنزل اهم بكتير جدا من شكل الحنفيه. انا مش فارق معايا شكل الحنفيه، وعشان كده انا بقبل مش خدام وامناء خدمه، حتى لو ابونا نفسه وحش اتس اوكي، دي مش مشكلتي. ما ابونا يعني هتقول لي هروح اعترف عند واحد وهو مش كويس؟ صدقني لو انت يعني فاهم ايه هو الاعتراف ولا يفرق معاك. فنفس الحكايه في الكنيسه، انا مش فارق مين اللي بيتكلم، انا فارق الكلام اللي بيتقال حلو ولا وحش. لان انا لو ربطت الكلام بالشخص هتبقى مشكلة كبيرة قوي. ليه؟ لان لو شفت الشخص بيغلط انا اعثرت كمان في الكلام، لكن صاحب الكلام ده هو يسوع، واللي بيتكلم هو يسوع، واللي باعت لي الكلمة هو يسوع. الراجل ده اللي في الكنيسة ده سواء هو كويس ولا وحش ده لنفسه. ونيجي لحتة تانية، انا لما بخش الكنيسة بشوف مين؟ بشوف ربنا بس، مش بشوف حد تاني. الناس كلها مش فارقة معايا، انا داخل اقابل يسوعي في بيته بس، فرحان بيه في بيته، مغمض عيني مش شايف حاجة غير الهي وبس، هو اللي منور حياتي. بس انا ناس وحشين وبينموا وبيدينوا. وكان في واحد جه لابونا وقال له انا هسيب الكنيسة دي لان كل الناس اللي فيها وحشة. قال له يا ابني اي كنيسة هتروحها هتلاقي فيها الوحش والحلو، فانت ما تبصش للوحش. قال له لا، يعني ايه ما تبصش؟ قال له طيب قبل ما تمشي بس عاوزك تعمل حاجه واحده. وراح مديله فنجان، طبق فنجان، وحط جواه كوبايه ميه كبيره كده، وملى الكوبايه على الاخر، وقال له لو جدع تقدر تعدي في الكنيسه 3 مرات وتجيب الطبق الفنجان بالكوبايه ومفيش نقطه ميه نزلت من الكوبايه، تقدر؟ قال له طبعا يا ابونا، ده انا استاذ في البالانس، في اظبط نفسي يعني. قال له طيب اعمل كده ووريني. فدخل الكنيسه 3 مرات، لف وجه مفيش نقطه ميه. قال له شفت يا ابونا، ده انا قلت لك انا بعمل بالانس خطير، يعني ما حدش يقدر عليه يعني. قال له برافو، انا شاطر، انا مبسوط منك جدا. لكن قول لي بالمناسبه، هو كان مين اللي بيتكلم جوه؟ قال له انا ابونا ما خدتش بالي خالص الحقيقه. قال له طب ما شفت كان في كام واحد قاعدين جوه؟ قال له ابونا انا كنت مركز في الميه. قال له طب البنات كانوا اكتر من الولاد ولا؟ قال له ابونا انا كنت مركز في الميه جدا جدا عشان ما نزلش ولا نقطه زي ما انت قلت لي، فانا ما شفتش غير الميه، انا ما شفتش حاجه تانية. قال له هو ده اللي المفروض نعمله لما نخش الكنيسه حبيبي، نشوف يسوع بس، ولا اشوف حد ولا اسمع حد غير صوت يسوع. الناس وحشة أو حلوة دي مش بتاعتي، ليهم اللي هيحاسبهم وليهم اللي هيقاضيهم، والدينونة دي للديان العادل مش لينا احنا. عشان كده حبايبي لما اخش الكنيسة انا طبعا بحترم اللي انت بتقوله ده، وعارف انك ممكن تلاقي كده، وهتلاقي ناس كتيرة كده وانا واحد منهم، كلنا وحشين. يعني ممكن حتى انا اكون في الكنيسة شكلي حلو قوي، لكن بره الكنيسة شكلي وحش قوي، من ورا الناس وحش قوي. يعني عندنا هيبوكرسي، عندنا مراءة بعض الشيء. لكن جيت الحق كل الناس
هتلاقي عندها خطية المراءة دي. مفيش حد بيبين اللي هو بيعمله، حتى لما بتيجي تعترف بتبقى مش قادر تقول لأب اعترافك، وده أب اعترافك اللي عارفك من وانت صغير ولا عارفك من فترة وعارف كل خطاياك، تلاقيك مش قادر تقول لأن اللي جوه غير اللي بره. انت بره شكلك محترم وجوه ممكن يبقى مش محترم أبدا يعني. عشان كده حبيبي ما تركزش في الناس، ما تركزش في الخدام، انت شوف إله الخدام، وما تركزش في أي حاجة في الكنيسة غير إله الكنيسة اللي هو يسوع. ربنا يدينا العين النقية دي اللي ما تشوفش حاجة وما تدينش حد. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد.